السلام عليكم. نتمنى هاد لا فيديو تلقاكم في احسن الاحوال. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا لا بروميير فيديو بالنسبه للكور تاع لي زونسومبل دي نومبر. دونك نبداو. دونك لا بروميير بارتي غنشوفوا في هاد الكور هي لي زونسومبل ان زد دي كيو اي ار. مزيان حاولوا تبعوا معايا فيكم. دونك في لا بروميير ديفينيسيون شنو قالوا لنا لي نومبر اونتي ناتوريل فورم ان انسومبل كنرمزوا ليها ب n et on écrit donc n l'ensemble des entiers naturels هي واحد لونسومبل اللي كنوطيوها n وشنو فيها 0 1 2 3 اكسيتيرا. اللي كيميز هاد لي نومبر هادي نقدروا نقولوا بانهم ما فيهمش المو وما فيهمش لا فيرغول. ندوزو دابا لواحد لونسومبل اخرى. دونك سالينا مع ان في البروميير كور راه تعرفنا على ان مزيان. دابا غندوزو لي نومبر اونتي غولاتيف. غنشوفوا لونسومبل دي زونتيي غولاتيف. مزيان سون دي زونتي ناتوريل اي لو روبوزي. دونك اول حاجه هاد لونسومبل تاع دي زونتي غولاتيف عندها واحد الرمز هو زد. دونك لا نوتاسيون تاع لونسومبل دي زونتي ناتوريل هي ان و لا نوتاسيون تاع لونسومبل دي زونتي غولاتيف عندها واحد الرمز هو زد. صافي. وهاد لونسومبل شنو حطينا فيها كاع لي زونتي ناتوريل وشنو عاوتاني وحطينا فيهم عاوتاني لو اوبوزي. مشينا لهذا وحطيناهم لوبوزي تاعهم. لوبوزي تاع 0 هي موان 0 اللي هي 0 نت. لوبوزي تاع 1 اللي هي موان زد. لوبوزي تاع 2 هي موان 2. لوبوزي تاع 3 هي موان 3 اكسيتيرا. صافي. دونك هاد زاد شنو فيها لي نومبر اونتي ناتوريل و لور اوبوزي. نتمنى تكونوا فهمتوا شنو هي زاد. معنى اخر فيها الاعداد الصحيحه الطبيعيه هما هادو وفيها المقابلات تاعهم. مزيان. دابا غندوزو لواحد لونسومبل اخرى. اشنو هي هاد لونسومبل هادي؟ هي لونسومبل تاع لي نومبر ديسيمال ولا لي نومبر ديسيمو. هذا لونسومبل تاع دي نومبر اشنو ديسيمو. اذا اول حاجه اشنا هي فوقاش غنقول بان ان سيغتان نومبر راه ايتان نومبر ديسيمال. فوقاش نحاولوا تتبعوا معايا. قالوا لنا هاد لي نومبر ديسيمو سون لي نومبر كي سيكريف سو لا فورم ا sur 10 à la puissance n tel que a appartient à z et n appartient à n. اذا تبعوا معايا غادي نقولوا بان واحد النومبر راه نومبر ديسيمال فوقاش الا كان سيكري سو لا فورم الا كان كيتكتب على شكل ا على 10 اس ان. اشنو هما لي كونديسيون تيل كو هاد النوميناتور يكون ابارتين زد. واشنو اخر هنا 10 على بيسونس ان. هنا علاش بعدا سميناهم ديسيمال لان كاينه 10. واشنو اخر والشرط لا دوزيام كونديسيون هو يكون هاد الان هاد ليكسبوزون يكون ان اونتي ناتوريل. نعاود واحد النومبر غادي نقولوا عليه راه ديسيمال فوقاش الا كان كيتكتب على شكل ا سور 10 على بيسونس ان بحيث هاد الأ يكون ابارتينا زد يكون هنا. وشنو اخر يكون كيتكتب على ا سور 10 على بيسونس ان ويكون هاد الان هذا ان اونتي ناتوريل. نتمنى تكونوا فهمتوا هادشي. اذا هاد لي نومبر هاد لي نومبر اللي كيتكتبوا على هاد الشكل كنجمعوهم في واحد لونسومبل وكنسميوها لونسومبل دي نومبر ديسيمو وعندها واحد الترميز هو دي. اذا هاد دي شنو حطينا فيها لونسومبل حطينا فيها كاع الاعداد كي سيكري سو لا فورم ولا كي سيكريف سو لا فورم
a sur 10 à la puissance n تلكو شنو تلكو a يكون appartient z et يكون n appartient n. اذا باش نشوف واش ان سيرتان نومبر واش ابارتيان لهاد دي بمعنى اخر واش غنقول عليه ديسيمال ولا لا فوقاش الا كان كيتكتب على هذا الشكل تيلكو هذا الشيء راه ديسيمال ما كانش كيتكتب على هذا الشكل من اخر ما كانش كيحقق هاد ثلاثه. هنا شحال عندي من كونديسيون بحال عندي ثلاثه خص يكون كيتكري على هاد لافورم بحيث البسط يكون ان نونتي ريلاتيف ابارتيان زد ويكون هنا في المقام 10 على بيسون شي حاجه وتكون ديك الان ان نونتي ناتورال. مزيان نتمنى تكونوا فهمتوا لونسومبل تاع لي نومبر ديسيمو. مزيان دابا غندوزو لواحد لونسومبل اخرى اللي هي لونسومبل تاع شنو دي نومبر راسيونيل. حالا تبعوا معايا غنقولوا على واحد النومبر راه ايتا نومبر راسيونيل فوقاش شنو قالوا لنا في لا ديفينيسيون تمايا فوقاش الا كان سيكري سو لا فورم ا سور بي ا سور بي غادي نقولوا على واحد النومبر راه راسيونيل فوقاش الا كان كيتكتب على شكل ا سور بي تلكو شنو تلكو لا هاد النوميناتور يكون ابارتين زد يكون ان نونتي ريلاتيف واشنو اخر اي ويكون بي يكون الدينوميناتور مالو ان نونتي ناتوريل نون نول. علاش قلنا نون نول لان كاين في الدينوميناتور كاين في المقام. نعاود واحد النومبر غادي نقولوا عليه راه راسيونيل فوقاش الا كان كيتكتب على شكل ا سور بي تلكو لا هذاك الشيء اللي كان في البسط يكون ان نونتي ريلاتيف ويكون البي داك لا في المقام يكون ان نونتي ناتوريل نون نول. نتمنى تكونوا فهمتوا هادشي. هاد لي نومبر كاملين اللي سون راسيونيل اللي كيتكتبوا على هاد الشكل كنجمعوهم في واحد لونسومبل كنسميوها كيو. هاد الكيو شنو كتسمى هي لا نوطاسيون تاع لونسومبل دي نومبر راسيونيل. مزيان هاد الكيو هادي قلنا اونسومبل تاع لي نومبر راسيونيل. دوكا شنو حطينا فيها كاع لي نومبر راسيونيل بمعنى اخر لي نومبر كي سيكريف سو لا فورم ا سور بي تلكو لا ا يكون ابارتين زد و بي دينوميناتور يكون ان نونتي ناتوريل نون نول. نتمنى تكونوا فهمتوا هادشي. دابا غندوزو لواحد لونسومبل اخرى سميتها لونسومبل دي نومبر ريال. لونسومبل تاع شنو دي نومبر ريال. مزيان هاد لونسومبل دي نومبر ريال شنو حطينا فيها جمعنا فيها كلشي. اشنو حطينا فيها لي نومبر راسيونيل و لي نومبر ايغاسيونيل. معنى اخر هاد اذا اول حاجه هاد لونسومبل تاع لي نومبر ريال عندها واحد النوطاسيون هي هذه هي ار صافي. هاد الار هادي شنو حطينا فيها صافي شنو حطينا فيها كاع لي نومبر راسيونيل هادوك اللي كيتكتبوا على هاد الشكل وهادوك اللي ما كيتكتبوش على هاد الشكل. من اخر جمعنا فيها كلشي سميناها لونسومبل دي نومبر ريال وهذا هو الرمز تاعها. نتمنى تكونوا فهمتوا هادشي. نعاود هاد الار هذا شنو حطينا فيها كاع لي نومبر اللي كيتكتبوا على هاد الشكل لي نومبر راسيونيل. حنا عارفين دابا فوقاش غنقولوا بان واحد النومبر راه راسيونيل ولا لا. كان كيتكتب على هاد الشكل تلك هاد الشيء راه راسيونيل ما كانش كيتكتب على هاد الشكل ولا ما كيحققش جوج شروط راه ماشي راسيونيل. معنى اخر راه كاينين شي وحدين ماشي راسيونيل كاينين دي نومبر ماشي راسيونيل كنسميوهم ايراسيونيل ايراسيونيل. هاد الار هادي هاد لونسومبل دي نومبر غير اشنو حطينا فيها جمعنا فيها كاع لي نومبر راسيونيل وهادوك اللي ماشي راسيونيل اللي كنسميوهم ايراسيونيل. مزيان ندوزو لي زيكزامبل. في لي زيكزامبل قالوا لنا تمايا حاولوا تتبعوا معايا قالوا لنا موان 10 est un élément de Z. علاش؟ لان 10 est un entier naturel وتما درنا سون اوبوزي
اللي هو موان 10. الا كملنا هنايا موان 3 موان 4 واحد الوقيته راه غنلقاو موان 10. دونك موان 10 راه هي ثاني ليمون دو زد. مزيان. دونك اش قلنا اون نيكري بان موان 10 ابارتين زد. اي اون لي هذيك موان هذيك نقراوها بان موان 10 ابارتين زد. بار كونطخ موان 10 راه نابارتيان با ا ان. علاش؟ لان فيه الموان. اي اون نيكري بان موان 10 نابارتيان با ا ان. بالنسبه للدوزيام اكزومبل قالوا لنا بان الراسين تاع 5 الراسين كاري تاع 5 راه نابارتيان با ا زد. علاش؟ لان الا كالكولي هذيك غنلقاو 2 شي حاجه. دونك راه هذيك الراسين دو 5 الراسين كاري دو 5 راني با ان اونتي غولاتيف. داكشي علاش قلنا بان راه بارتيان با ا زد. بالنسبه للتروازيام اكزومبل قالوا لنا بان موان 7 راه ايتان اونتي غولاتيف. دونك غنكتبوا بان موان 7 ابارتين زد. واش موان 7 قالوا لنا هنايا اي موان 7 ابارتين دي، معنى اخر موان 7 ايتان نومبر ديسيمال. دابا لا كيستيون علاش هادي متفقين عليها موان 7 راه ابارتين زد. دابا لا كيستيون علاش قالوا لنا بان موان 7 راه ابارتين دي؟ علاش قالوا لنا بان موان 7 ابارتين دي؟ نرجعوا غنشوفوا ديك موان 7 الا كانت كتكتب على هذا الشكل راه غنقولوا ابارتي، من اخر غنقولوا بان موان 7 حتى النومبر ديسيمال. ما كانتش كتكتب على هذا الشكل تلك هادشي غنشوفوا قالوا لنا هنايا راه ابارتيان. دونك راه ضروري خصنا نلقاوها باش تفيريفي هنا ولا باش تحقق ولا باش تمونطري بان موان 7 ابارتيان دي خصك تلقاها كتكتب على هذا الشكل. اذا لاحظوا معايا تما شنو قلنا شنو موان 7 شنو هي؟ راه هي موان 7 سور 1 اللي هي موان 7. هذيك ال 1 راه نقدر نكتبها هي 10 على بويسونس 0. دوك واش كتلاحظوا هنا موان 7 راه كتكتب على هذا الشكل، من اخر كتكتب على شكل ا على 10 على بويسونس ان. شنو هي ا؟ راه هي موان 7. مزيان. واش ا ابارتينا زد؟ وي راه عندنا موان 7 راه ابارتينا زد. دونك ها هو مفيريفي هذا الشيء. والان شنو هي الان في هذه الحاله؟ الان هي 0. واش 0 ابارتينا ان؟ وي. دونك موان 7 راه كتكتب على هذا الشكل بحيث ال هو موان 7 ابارتينا زد. ها هي. وعندنا الان هو 0 و 0 راه ابارتينا ان. دونك كتحقق هذا الشيء. دونك غنقولوا بان موان 7 ايتا نومبر ديسيمال، بمعنى اخر ابارتي لهاد لونسومبل اللي رمزنا ليها بالدي. مزيان. ندوزو للكاتريام اكزومبل. كاتريام اكزومبل قالوا لنا 1.8. دابا السؤال علاش تما قالوا لنا بان 1.8 راه ابارتينا دي؟ علاش 1.8 راه ابارتينا دي؟ علاش؟ تو سامبلومون لان 1.8 كتساوي 18 سور 10 اللي هي 18 سور 10 على بويسونس 1. اذا هذه راه كتكتب على شكل ا على 10 على بويسونس ان. الأ هي 18 هي 18 و 18 راه ابارتينا زد. وعندنا الان هي 1 و 1 راه ايتان اونتي ناتوريل. دونك راه كتكتب على هذا الشكل هذه تلك هادشي. دونك موان 1.8 راه ايتان نومبر ديسيمال. مزيان. دابا شنو قالوا لنا؟ قالوا لنا بان تمايا 1.8 راه ابارتين عاوتاني معنى اخر ابارتين 1.8 ابارتين كيو. معنى اخر قالوا لنا بان 1.8 راه ايتان نومبر غاسيونيل. دابا السؤال علاش؟ لان 1.8 راه كتكتب على هذا الشكل هذا بلا ما تشوف. هذه ما كتهمنيش، هذه كتكتب على شكل ا على بي. شتي ا على بي. فوقاش غنقول بان ان سيغتان نومبر راه غاسيونيل؟ الا كان كيتكتب على شكل ا على بي تلك ا ابارتين زد ويكون الدينوميناتور ان اونتي ناتورال نون نول. اذا لاحظتوا معايا علاش قلنا بان 1.8 راه ايتان غاسيونيل؟ علاش؟ لان 1.8 كتساوي 18 على 10 اللي هي ا على بي. كيتكتب على شكل ا على بي. غير هما خصك تفيريفي الشروط. عندنا هنايا 18 18 راه ايتان نومبر غولاتيف. وعندنا البي هي 10 و 10 راه ايتان نونتي ناتورال نون نول. دونك 1.8 راه ايتان غاسيونيل. شنو معايا الديرني اكزومبل؟ قالوا لنا في الديرني اكزومبل بان الراسين دو 2 ابارتينا ار. هنا اي نومبر عندكم لحد الساعه اي نومبر فهو غيال. علاش؟ لان غيال جمعنا فيها كلشي. دونك ما تبقاوش تشوفوا واش نومبر غيال ولا لا. اي نومبر غيتعطاكم لحد الان نتوما في السانكيام فهو غيال. دونك ما نبقاوش ندويو على هذا. دابا السؤال واش الراسين دو 2
ابارتينا كي ولا لا؟ قالوا لنا تما نابارتيان با. علاش نابارتيان با؟ لان الراسين دو 2 ما يمكنش نكتبوه على شكل ا سور بي تيل كو ا ابارتيان ا زد اي بي ابارتيان لان ايطوال. هذا الراسين دو 2 ما يمكنش نكتبوه على هذا الشكل هذا. داكشي علاش قلنا بان الراسين دو 2 راه ني با زان راسيونيل. كما تكونوا فهمتوا هادشي. ندوزو معايا دابا لي رومارك. اسمحوا لي انا ناخذ ورقه جديده. في لي رومارك قالوا لنا بان tout entier naturel est un entier relatif. هنا تبعوا ما فوق هنا. هنا اش كتلاحظوا هنايا بان توت اونتي ناتورال كيف ما بغى يكون شي نومبر اونتي ناتورال راه غادي يكون ان اونتي ريلاتيف. كاع لي نومبر ناتورال راه سون نقدروا نقولوا عليهم بانهم سون دي زونتي ريلاتيف. دوك اش كنقولوا؟ شوفوا معايا في الرومان. توت اونتي ناتورال اي ان اونتي ريلاتيف. علاش؟ لان لونسومبل تاع لي زونتي ريلاتيف اشنو جمعنا فيها؟ حطينا فيها كاع لي ناتورال او لوغ اوبوزي. دوك في هذه الحاله اش كنقولوا اون دي كو ان اي انكلو دون لونسومبل زد. اي اون نيكري غادي نكتبوها بحال هكا. غنكتبوا بان ان راه انكلو دون زد. علاش؟ لان توت اونتي ناتورال اي ان اونتي ريلاتيف. كيف ما بغى يكون شي عدد صحيح طبيعي فهو عدد صحيح نسبي. هاد الهضره اللي قلت كيفاش غادي نعبروا عليها بالرياضيات؟ كنقولوا بان ان راه انكلو دون زد. مزيان. ندوزو للدوزيام رومارك. قالوا لنا بان توت نومبر ديسيمال ني با ان اونتي ريلاتيف. هاد الرومارك هادي راه غلطه.